السلام عليكم خوتي les DZ youtubeurs. هاد la vidéo هادي خفيف ظريف نديرها نهني الفريق الوطني على الفوز تاعو، والحمد لله يا ربي على الفوز اللي فزناه. ودوكا يا مصاروة هضروا واش حبيتوا، قولوا واش تحبوا، ديروا واش تحبوا، حنا فزنا وان شاء الله حنا اللي نروحوا la coupe du monde. لا اله الا الله محمد رسول الله. يا عمرو اديب، يا عمر، يا عميرة اديبه، طيري يا هبطي، كولي كولي الحشيش، كولي السيمه، كل كل كل. حسبي الله ونعم الوكيل منك يا عمرو اديب، يلي كنت عايز تفرق بين شعبين. بصح الحمد لله ربي ثبت يا اخي. كنتوا تقولوا انتوا ها فزنا، الحمد لله. السلام عليكم، تحية خالصة إلى كل خوتي الجزائريين أينما كانوا حيثما وجدوا. نقول لكم لا إله إلا الله محمد رسول الله. خوتي نخليكم معاها، السلام عليكم.